في لي دو فيديو اللي دازو كنا شفنا لي ستركتور كونديسيونيل وقلنا ان هاد لي ستركتور ماشي بحال لي ستركتور سيكونسيال اللي كيتيكزيكوتاو بشكل تلقائي. في لي ستركتور كونديسيونيل كيتيكزيكوتاو لي انستركسيون ولكن الى كانوا واحد المجموعه ديال الشروط محقين. اول ستركتور كونديسيونيل خدمنا عليها ستركتور كونديسيونيل سامبل اللي فيها ان سول شوا اللي كتكتب بهذه الطريقه هذه سي لا كونديسيون صحيح الوغ جيكزيكوت لانستركسيون. النوع الثاني ديال ستركتور كونديسيونيل اللي كنا شفنا هما لي ستركتور التيرناتيف اللي فيهم دو شوا. كيكون عندنا واحد لا كونديسيون الا كان الكونديسيون صحيح لانستركسيون الاولى كتيكزيكوتا والانستركسيون دو كاتانورا يعني ما كيتجاهلها لورديناتور. الا كان الكونديسيون خاطئ لورديناتور كيتجاهل لانستركسيون الاولى وكيدوز مباشره لانستركسيون 2 وكي اكزيكوتيها. الفيديو اللي داز كنا شفنا هذا الاكزرسيس اللي الهدف منه اننا نشوفوا لا ناتور ديال واحد لو نومبر. الا كان هذاك العدد اللي غادي يدخل لوتيليزاتور اكبر من زيرو كيبان لوتيليزاتور كو سون نومبر اي بوزيتيف. الا دخل واحد العدد نيجاتيف كتكتب لوتيليزاتور كو سون نومبر اي نيجاتيف. دابا غادي نشوفوا اكزامبل ديال ليكزيكسيون ديال هذا الالغوريثم. عندنا هنا واحد لا بيرسون اللي غادي تدخل واحد لا فالور مثلا دخلت 9 اوتوماتيكمون الالغوريثم غادي افيشي كو سون نومبر اي بوزيتيف. الا هاد لا بيرسون ثانيه عاودت دخلت موان 6 الالغوريثم غادي افيشي لها كو سون نومبر اي نيجاتيف. ولكن الا هاد لا بيرسون دخلت العدد صفر غادي يبان ليها كو سون نومبر اي نيجاتيف اوسي. بينما نورمالمون صفر هو واحد العدد اللي هو نول او لا واحد العدد اللي هو نوتر. هنا الا رجعنا للالغوريثم ديالنا وحاولنا نعرفوا فين كاين البروبليم غادي نلقاو ان البروبليم كاين عندنا في لا كونديسيون. لا كونديسيون فيه ان ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. الا كان ستريكتومون سوبيريور ا زيرو لو نومبر دونك ديريكتومون اي بوزيتيف. ولكن المشكل هنا في العكس ديال ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. العكس ديال ستريكتومون سوبيريور ا زيرو اولا بالعربيه اكبر قطعا من صفر هو اصغر من او يساوي صفر. هذا هو العكس ديال اكبر قطعا من صفر. بالتالي غادي يكون ديك الحاله ديال صفر داخله مع لا كونديسيون اي فوس. وبالتالي الا كان العدد يدخل لوتيليزاتور صفر او واحد العدد نيجاتيف غادي يبان في هاد جوج ديال الحالات كو سون نومبر اي نيجاتيف. بينما نورمالمون خص يكونوا عندنا ثلاثه ديال لي شوا سون نومبر اي بوزيتيف سون نومبر اي نيجاتيف اي سون نومبر اي نول. هنا باش نعالجوا هذا المشكل خصنا نخدموا بالنوع الثالث ديال ستركتور كونديسيونيل اللي كيتسموا لي ستركتور التيرناتيف امبريكي. بمعنى امبريكي ان كتكون عندنا واحد سي الداخل ديالها واحد سي اخرى. بحال مثلا في هذا ليكزامبل ديال هنا في السانتاكس ديال هذا ليكزامبل ممكن ندير هاد السانتاكس هادي وممكن نديرو دوطخ سانتاكس يعني ممكن ديروا اللي يعجبكم ديروا سي والسي والسي بزاف د المرات. باش نرجعوا للمثال اللي كنا شفنا توتالور باش نحلوا البروبليم ديال هاد ليكزامبل هذا. هذا اقتراح ممكن نكتبوا ستركتور امبريكي بهاد لا فاصون يعني كندير سي ستركتور سوبيريور ا زيرو كان افيشي سون نومبر بوزيتيف سينو كندير سي اخرى سي ان ايغال زيرو الوغ جيكزيكوت او لورديناتور اللي اكزيكوت هاد لانستركسيون اللي فيها سون نومبر اي نول. سينو يعني الا كان ان ماشي كبر قطع من صفر وماشي كيساوي صفر لورديناتور كي اكزيكوتي لو شوا الثالث اللي هو سون نومبر اي نيجاتيف. هنا في هاد الحاله لوتيليزاتور فاش غتدخل صفر غادي يبان ليها كو سون نومبر اي نول وبالتالي غادي يكون عندنا ثلاثه ديال لي شوا في الالغوريثم ديالنا. هنا باش نفهموا اكثر غادي نعاود نخدموا على واحد ليكزيس اخر اللي فيه الستركتور امبريكي. في هذه الحاله عندنا واحد الالغوريثم اللي غادي يطلب من لوتيليزاتور يدخل لا تمبيراتور يعني درجه الحراره ديال الماء ديالو. من بعد انطلاقا من درجه الحراره ديال الماء كنعرفوا الحاله ديال الماء واش هو غلاس يعني متجمد واش هو ليكيد يعني سائل او لا فابور بمعنى بخار. كيكون عندنا غلاس الا كانت درجه الحراره ديال الماء هي اقل من صفر كيكون عندنا ليكيد الا كانت درجه الحراره ديال الماء اكبر قطعا من صفر واصغر قطعا من 100. كتكون ليطا فابور الا كانت درجه الحراره ديال الماء اكبر من 100. قبل ما ندوزو لا سوليسيون غادي نحاولوا نعرفوا شكون هما لي زونطري ولي سورتي. كما قلنا لونطري هي درجه الحراره يعني اون سول فاريابل. من بعد غادي يكون عندنا ثلاثه ديال لي بوسيبيليتي غلاس ليكيد فابور. مثلا الى لوتيليزاتور دخل 39 خص تبان لنا لو ريزولتا هي ليكيد. الى لوتيليزاتور دخل ناقص 16 خص تبان لوتيليزاتور في لو ريزولتا غلاس. ولا لوتيليزاتور دخل 142 خص تبان لوتيليزاتور كل ليطا ديال الماء هي بخار او لا فابور. هذا اقتراح ديال واحد لا سوليسيون ديال هذا ليكزامبل هذا. اول حاجه خصني ندير لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. كما لاحظتوا كاين عندنا اون سول فاريابل اللي هو تي. من بعد لي زوطخ شوا غادي نكتبوهم في اكرير يعني ما غاديش نحتاجو نديروهم دي فاريابل. ensuite
لا بروميير شوز اللي غادي نطلب هي اننا نطلب لوتيليزاتور يدخل درجه الحراره وريكوبيري ديك درجه الحراره ديال الماء اللي غادي يدخل. من بعد غادي نبدا باول حاله، الا كان تي اصغر من او يساوي صفر، في هذه الحاله غادي نكتب لوتيليزاتور كو ليتا ديال لو اي غلاس. الا ما كانش تي انفيريور ايغال ا زيرو، غادي يكون بطبيعه الحال اكبر من او يساوي صفر. غندخل سينون وغادي نعاود نروح لكونديسيون اخر، الا كان داك تي اللي دخل لوتيليزاتور اكبر من او يساوي 100، هنا غادي نكتب كو ليتا ديال لو ايفابور. سينون يعني بمعنى سينون في هذه الحاله الا ما كانش تي اصغر من او يساوي صفر وما كانش تي اكبر من او يساوي 100، في هذه الحاله غادي نكتب كو ليتا ديال لو اي ليكيد او لا الحاله ديال الماء هي سائل. ومن بعد غادي ندير فان سي ديال لا كونديسيون الثاني وفان سي ديال الكونديسيون الاول واخيرا فان ديال الالغوريثم ديالنا. بهاد ليكزارسيس غادي تكون فهمتوا لي ستركتور امبريكي، راه ماشي فقط كنديرو على 3، ممكن الا كان 4 ولا 5 نزيدو دوطخ سي وسط لي سي اللي كاينين ديجا عندنا.